في أول يوم تدريب لعلي المدرب قال له: بص يا علي، قبل ما تبدأ تبني أي صفحة لازم تعرف المتصفح إنك هتشتغل ب HTML5، وده بيتم عن طريق السطر السحري وهو دوك تايب HTML. السطر ده زي لما تقول للكمبيوتر أنا هتكلم بلغة ال HTML5 فافهمني على الأساس ده. يلا بينا نتعرف على أول شخصية في القصة، وهي تاج HTML. تاج HTML هو الجد الكبير. الجد ده هو الأساس، هو اللي بيحتوي على كل العيلة، الصفحة كلها من الآخر يعني. من غيره الدنيا ما تبقاش منظمة. الأول، الجد HTML ده عبارة عن دبل تاج. يعني إيه؟ يعني بالشكل ده، وهو عبارة عن ستارت تاج واند تاج، يعني بداية الخاصية ونهاية الخاصية، والفراغ اللي بينه ده يعني زي ما قلت في القصة بيحتوي على جميع العناصر بال HTML. يعني كأنك للكمبيوتر أو بتقول للكمبيوتر كل الأكواد اللي جاية عبارة عن HTML. طب يا باشمهندس، أنا كنت لمحت مع واحد صاحبي تاج اسمها هيد. إيه هي تاج هيد دي؟ برافو عليك يا ولد، برافو عليك انك سألت السؤال ده، وده دليل على انك يعني ما شاء الله انت راجل عبقري. اهو بالظبط بقى، تاج هيد عبقري زيك. ليه بقى؟ لان ده الجزء اللي مش بيظهر للمستخدم بس جواه حاجات مهمة جدا، زي مثلا معلومات عن الصفحة، اعدادات اللغة، وصف الصفحة، وخصوصا العنوان. العنوان ده أهم حاجة، ده اللي بيظهر لك. أو يعني من الآخر يعني إحنا بس بنسلم على التاج هيد، ولكن في الفيديو القادم إن شاء الله هنشرح التاج هيد بالتفصيل الممل. إحنا بس بنسلم على البرمجة. وطبعا هيد بالانجليزي يعني رأس، فطالما في رأس يبقى أكيد في جسم. فعندنا الجسم وهو التاج بادي. التاج بادي ده بقى، ده الجسم اللي انت بتشوف فيه كل حاجة، او بمعنى اصح ده بقى ايه اللي لما بنكتب فيه كلام معين بيظهر على شاشة الموقع: فقرات، عناوين، صور، روابط، جداول، إلخ، وهكذا. يا علي، في حاجة مهمة لازم تفهمها قبل ما تكمل مشوارك. كل حاجة في ال HTML اسمها عنصر، اللي هي بين قوسين element. والعنصر ده بيتكون من 3 حاجات: start tag وcontent واند تاج. start tag ده التاج اللي بيفتح، لكن الكونتنت ده المحتوى اللي في النص ما بين الستارت تاج والاند تاج. الاند تاج ده بقى، ده التاج اللي بيقفل. طب يا باشمهندس، هو العنصر ده اللي هو تاج بي ار ما فيهوش لا محتوى ولا تاج بيقفل؟ برافو يا علي، ده اسمه عنصر فاضي، اللي هو بين قوسين empty element. وده ملوش محتوى ولا بيحتاج قفل، لأنه بيأدي وظيفة صغيرة جدا، بيعمل سطر جديد اللي هو كأنك دوست انتر في البرنامج وورد.